كذبوا من هذاك الكذب، الناس راهي تهرب من هذا الكذب. يعني الثقة راحت. الثقة ما بقاش في المواطن وما بقاش في المسؤول، لأنه المسؤول أول قبل كل شيء هو المسؤول أمام الله وأمام العبد. احنا هذه القرية هذه عندها واش غادي نقول لك، وسائل نتاع الشباب نتاعها ما عندهاش حتى قهوة، حتى قهوة. الموعود الأولى نديروا هذيك نديروا هذيك نديروا هذيك نديروا هذيك، والله ترند. احنا بلا بينا نتمنوا الله العلي القدير الله يوفق، ولكن شرط الموعود نتاع اليوم كيما نتاع غدوه، ما يكونش اليوم موعود نتاع صح وغدوه يكون نتاع كذب. او كي ندخل عليك، كي ندخل عليك مثلا عقبال حتى واحد ما راه يدام على خاتم داير سيرك ما يظن صح، لا كاين شي صوالح مرافق. احنا هنا رانا محرومين في ربي ونص ما كاينش كما قال خويا، محرومين في الطبيب ما كانش، محرومين في القهوة الشباب ما كانش، محرومين في الشباب تاع القرية ما عندهاش خدمة، ما عندهاش خدمة. ويقعد يقول لك باللي يجيبوا لهم السكن محرومين منه، السكن محرومين منه، يجوا من بعيد والولاد القرية ما يدوش. احنا نطلب الله العلي القدير الله يوفق، امين، الله يوفق، ولكن يكون وعد صحيح بدون اختلاف.